كما أن طبيعة المرأة الرقة. حذركم شو هاد؟ شوفوا شو هاد، مسبح. اشترينا مسبح للولاد، شوفوا ما احلى. حطينا هاي المدة تحت مشان ما ينتزع يعني من الارض، من التراب. حبيت احطه هون بالحديقة، قلت لحالي هيك بينبسطوا الولاد عليه اكتر، وهيك ضل الشمس عليه بضل دافي، ضل المي دافية بقلبه. شوفوا شو كبير، جبته اكبر قياس يعني، حتى نحن بنقدر نسبح فيه. بس هذا بده خزان مي، والله بده خزانين مي لحتى يمشي حاله. شو مكيفتي يمكن. ما بعرف هذا شلون بدنا نعبيه، كتير كبير كتير. هذا بده 3 أيام لحتى يتعبى. هلا بدك تحطه دور بقلبه بس. وهلا قلت قبل ما نعبي المسبح جاي على بالي هيك رشرش الزريعات واشطف الحديقة، وبالمرة يعني نظفها، لانه بتعرفوا انتو هون باستراليا عنا كتير شغلة العناكب. يعني هي طبعا مو العناكب السامة مشان ما تخافوا، هي عناكب عادية يعني، كانت كتير اصلا موجودة بدولنا العربية. فهيك حبيت اني اشطف البرندة ونظفها، بما انه رح نحط المسبح فيها وتصير القعدة حلوة كتير. وقلت انا هيك عم رشرش كمان. صلنا زمان نحنا ما عملنا فيديوهات روتين وتنظيف وهي الشغلات، يعني حسيت اخر فيديوهين او اخر 3 فيديوهات طلعت شوي عن موضوع يعني انا صفحتي. هلا انا يعني محتواي هو ترتيب، تنظيف، اهتمام بالبيت مثلا، طبخة، يعني هيك شغلات انه بيتي يعني. بس انا يعني ليش صرت احكي بهداك الموضوع تبع اعادة التوطين، لانه كتير اجاني يعني كم هائل من الاسئلة، فانا حبيت انه عملت حلقة خاصة اللي شفتوها انتو قبل هذا الفيديو، اني جاوب على اسئلتكم. وهلأ كمان يعني ان شاء الله بنهاية هذا الفيديو رح اجاوب على الاسئلة اللي اجتني كلياتها. وطبعا يعني ان شاء الله بكون هيك عطيتكم حقكم بالسؤال والجواب. بس حبيت هلأ بعد ما خلصت شطف وترتيب بالحديقة ورجيكم اياها كيف طلعت، ما شاء الله بتجنن. هي بصراحة بدها لسه يعني بدها زراعة ورد، بدها هاي الشغلات يعني. بس انا قلت خلص هلأ ماشي الحال هيك يعني. انا ما بصراحة كتير شاطرة يعني بقصة الزراعة وهاي المواضيع، بس حابة يعني مع المستقبل اني احط بقدونس، بندورة، فليفلة. انه هلا شايفين هذا الحوض اللي بالصدر، هذا كله حابة ازرعه، يعني هيك شغلات انه استفيد منها للبيت. لانه بصراحة هون اغلى شي عندهم الكزبرة والبقدونس وهي الشغلات اللي كانت ارخص شي عنا بالدول العربية، هون اغلى شي. يعني تصوروا انتو جرزة الكزبرة يلي بتجي قد نص اللي كنا نشتريها بالأردن أو بسوريا حقها $1.50. فشايفين هاي الفسحة كلياتها، هاي كلها هيك حابة أزرعها. طبعا يعني حأستعين أنا بصديق إني أسأل كيف بتنزرع وكيف تتزبط. هلأ لسه عندي هاي القرنة بدها شوية تنظيف، وهون زرعنا ورد إن شاء الله يطلع. يعني أنا ما اشتريتهم، قمتن من الزريعة يلي موجودة عندي بالحديقة الخارجية. وهلا هيك حبيت صور لكم اياها بعد ما تنظفت. وكان زوجي عم يجهز حاله بده يروح على صلاة الجمعة، فقلت له صور لنا انت ورايح. قام صور لنا الطريق وصور لنا الجامع بيبعد عني تقريبا بالسيارة شي 10 دقايق. الرقة والعطف والحنان والنعومة والدلع والدلال، فإن على النقيض من ذلك أن طبيعة الرجل الشدة والغلظة والخشونة والقوة والقسوة، ولذلك أعطاه الله القوامة هي أن يقوم على شؤون عائلته، لا أن يكون دكتاتورا، أن يقوم على شؤون عائلته، يربيهم، يوجههم.
وهيك حبيت بس ورجيكم صورة يعني مبسطة عن الجوامع بأستراليا وعن الأريحية الموجودة فيها، ويعني الحمد لله جوامع بكثرة هون. اليوم بدي أعمل معكم أكلة البقلاوة، هاي مشهورة طبعا من أكلات الحلو العريقة بالشام بدمشق. هلا نحنا بدنا أول شي فستق حلبي جارشينو شايفين، وبدنا ورق الأوزي، نحنا بنقوله ورق أوزي وفي ناس بيقولوا ورق البقلاوة، وبدنا سكر وبدنا سمنة وقطر. هلا رح نبلش نشتغل فيها مع بعض. هلا طلعت معي هاي 14 طبقة. هلا اقسمها بالنص مشان تطلع معي 14 طبقة من تحت و14 طبقة من فوق. فجبت هاي الصينية الأصغر. شوف هلا شو رح اعمل، حط خليها شوي هيك يعني عن الكنار، وهون كمان شوي يعني من الكنار رح اقسمها. هلا بما انه طلعت معنا هاي الطبقة اللي قصينا فيها الصينية اعرض بشوي من هاي، فشوفوا شو رح اعمل. هلا ححط طبقة واحدة من هاي تحت، شايفين، وهلا رح احط هدول الطبقات من فوق. تكون هيك عن بعضها، شايفين هيك كيف مديتها. هلا بدي احط فوقها الفستق الحلبي. هلا ححطها على جنب. هلا رح احط، شايفين هدول قديش؟ يعني تقريبا نص كيلو. هحط لها شي معلقتين سكر. هلا احط له كمان شوية مي هيك يعني تقديري يعني. هلا بدي احركهم كلهم مع بعضهم. اذا لاحظتوا ما حطيت قطر، انا حطيت بس مي وسكر. هلا بدي افردهم بالصينية. قبل ما افردهم بالصينية بدي احط رشة سكر كمان هيك، يعني رشة خفيفة بس مشان مشان هلا بس يدوب السكر بقوم بيعطي طبقة مشان العجين يضل متماسك مع بعضه يتكرمل. هلا بدي احط الفستق فوقهم. نحاول نخليهم كلياتهم مستوى واحد، ضل هيك عم رصهم مع بعضهم مشان كلهم يتماسكوا مع بعض. واهم شيء انه يضلوا مستوى واحد، يعني انه هيك انا عم بفردهم لازم اعطيهم ضغطة يعني لتحت عشان يتماسكوا كلهم مع بعضهم. شايفين هالمنظر ما احلى. هلا طبعا انا وعم بعمل هاي الطريقة بدي بكون شاعلة الفرن ومحمية كمان السمنة على النار، بدها تكون حامية مو لدرجة الغليان بس لازم تكون حامية منيح. هلا بعد ما سوينا هيك بدنا نرجع نحط الطبقات اللي قصيناهم ونحطهم هيك. هلا حرص الكنارات لجوا، شايفين.
هلا لازم نقسمها ولازم تصل السكينة لتحت للطبقات التحتانية مشان توصل لها السمنة ويوصل لها القطر. هون السمنة طبعا كانت عم تغلي غلي. هلا بدي احطها بالفرن. هلا اول شي رح احط اساوي القطر بين ما تكون هي صارت. رح اعمل بس كاسة ونص. هلا كاسة ونص سكر، حط لهم بس كاسة وحدة مي، وهلا ححطهم على النار. هدور السكر شوي. لازم يكون القطر عم يغلي غلي مشان بس طلعها من الفرن فورا نحط عليها القطر. لا بده 20 دقيقة تقريبا بقلب الفرن او حسب يعني حماوة الفرن اللي عندكم. ببين انه على الكنار صار لون زهر معناتها انه خلص. طبعا انا شعلته من فوق ومن تحت احسن. شوفوا كيف الورق شلون هيك بلش يقب من فوق، شايفينه؟ هلا بعد ما بلش يغلي القطر رح احط عليه عصرة ليمونة، يعني شي معلقتين تقريبا عصير الليمون. شوفوا شلون بلشت تاخذ اللون الزهر. بدي اياها تطلع لسه اغمق من هيك. هلا رح احط القطر هو سخن وعم يغلي غلي. بس هلا بس يبرد بنصفي القطر منه وبورجيكم اياها كيف حتطلع. هلا حصفي القطر اللي طلع منها، ما كتير طلع قطر اصلا. غبت القطر كله. غبت القطر كلياته. وهلا عملت فنجان القهوة مشان جاوب شوي على أسئلتكم. وهلا اجاني هذا السؤال: هل هناك طلب عروض مهندسين معمارية؟ انا بتوقع ايه انه هن كثير عندهم نصب الكوادر يعني بكل شيء. هيك شفت على التلفزيون يعني وهيك سمعت انه هن بحاجة كثير كوادر. وانت كمان بنفس الوقت سألتني انه كيف بقدر اقدم او في اي وسيلة اني انا اقدر ساعدك فيها. للأسف أنا ما عندي يعني إنه أعطيك شي 100% إني أقدر ساعدك فيه. بس ممكن إن أنت تفوت على الرابط بصفحة للسفارة الأسترالية وتحط يعني هي في نقاط. أنا بتوقع وهي السنة أصلا كتير مخففين، يعني كانت نقاطهم السنة الماضية لازم يكون عندك 90 نقطة لحتى تقدر إنك ممكن يصير قبول أو لا. أما هاي السنة حاطين بس 60 نقطة. أنا هيك شفت. فيك تفوت على صفحات استراليا او على الصفحة تبع السفارة الاسترالية وتشوف يعني شو النقاط المطلوبة وتقدم عليها. ما بقدر ساعدك اكثر من هيك يعني. واكيد اللي بيسعى لشيء اكيد رح يوصله. هلا السؤال الثاني اجا: بدي اسألك من بعد الفحوصات الطبية قديش المدة من بعد السفر؟
هلا انا حكيت انه انا بعد ما عملت التحليل الطبي وعملت يعني حجاوبك على قد هذا السؤال، انه بعد الفحص الطبي انا ضليت شهرين لحتى رجعوا تواصلوا معنا، بس السفر كان بعد 4 شهور. اختي انتو ايام من 2015 الى 2020 شو كان يحكي المجيب الآلي؟ اول شيء كان يحكي المجيب الآلي انه نحن قيد الدراسة هيك لل 2019 الشهر 11 تماما، يعني اخر السنة اتصلنا او حكوا لنا انه ملفكم تم ارساله الى البلد التوطين استراليا. اي شيء نقص نحن حنتواصل معكم. السؤال الثالث، يا ريت تحكي لنا كيف دورتوا عبيد. هلا نحن كنا مثل ما حكيت لكم بموتيل، وفي مسؤول هنيك للسكن، هو الكيس مانجر، هو بيحط لكم مسؤول عن السكن يدور لكم عبيد. طبعا في تطبيق هون، يعني ما بتروح ولا بتجي، في تطبيق على النت بتنزله عندك وبتدور على بيت بيكونوا هن حاطين كل مواصفات البيت وسعره، وحتى مصورين لك اياه من جوا البيت اللي بيعجبك والسعر اللي بيناسبك. ممكن تروح تقول للمسؤول عن السكن انه انا هذا البيت عجبني مواصفاته منيحه، يا ريت تتواصل انت وياهم. طبعا انت لحالك ما بتقدر تتواصل معهم لانه في شروط لاستئجار البيت باستراليا، يعني لازم يكلنا نحن هون انه 2 3 لنا سجل نظيف باجارات البيوت لحتى يرضوا ياجرونا. بما انه نحن ما لنا سجل قديم ونحن يعني جدد بالبلد، اللي بيعبي الاستبيان عنه هو المسؤول عن السكن، هو بظبط يعني الاسئله والشغلات اللي هن طالبينها. اما غير هيك ما فيك تستاجر، لحالنا ما بنقدر نستاجر، بالذات اول بيت كثير صعب. السؤال الرابع، يا ريت تقولي لنا شو اللي مسموح وايش اللي مو مسموح. هلا الشغلات المسموحه كل شيء مسموح انك تجيبها معك كل شيء فيك تفوته على استراليا الا الاكل والشرب. عندهم يا خط احمر ممنوع منعا باتا انك تجيب اي شيء بخص الاكل والشرب والبهارات وهي المواضيع. وبكره ان شاء الله انتم لما تروحوا على الدورة التثقيفية هذا أول شيء رح يسألوا لكم هذا السؤال، بما إنه هو إجاني فأنا حابة إني جاوب عليه. طيب حابة أسألك متى راجعة؟ متى رح تزورينا؟ هذا هو سؤالي. والأسئلة الله يعطيك العافية، شرح كبير وحلو. إن شاء الله يا عمري الله يختار لك الأفضل. طبعا هذا من جارتي ومن رفيقتي، من رفيقة عمري وحبيبة قلبي. هاي جارتي اللي بالأردن عم تسألني إنه إمتى أنا بدي أرجع على الأردن. إن شاء الله رح أرجع ورح أزوركم ورح أشوفكم بأقرب وقت، وأنا كتير كمان اشتقت لكم. هلأ في كمان عم يسألني هون هذا السؤال، قديش الرواتب إيجارات البيوت والكهرباء والأكل والشرب وكل هالأمور مهمة. الله يعطيكي العافية. هلأ بالنسبة للرواتب كل ولاية بتفرق الولاية عن ولاية تانية، يعني ما بقدر مثلا اقول لك انه نحن هون بميلبورن قد ايه بناخذ الراتب وبإديليت نفس الشيء، لا مو بنفس الشيء. كل ولاية إلها رواتب وكمان حسب يعني حسب عدد الأسرة وهي المواضيع، فكل ولاية إلها راتب معين. بالنسبة لأجارات البيوت، أجارات البيوت يعني هي اللي كانوا هون قبلنا حكولنا انه هي مرتفعة أجارات البيوت هلأ عن قبل. بس عادي هن اللي بيعطوك راتب بيحسبوا لك انه شيء يكفي ايجار بيتك واكلك وشربك وبس يعني. اما انه والله هيك انه للرفاهية لا، لازم الواحد يشتغل حتى يعيش برفاهية اكتر، بس كمان الراتب بيكفيك تاكل وتشرب وتعيش يعني عيشة منيحة. والكهرباء طبعا الكهرباء هون عندهم تطلع الفاتورة كل 3 شهور حسب مصروفك يعني. هلا انا لحد الان ما بعرف قديش، لهلا ما اجت فاتورة كهرباء علي. وبالنسبة للاكل والشرب يعني فيني اقول لك يعني هو غالي نسبيا حسب دولنا العربية، بس حسب هون انا حسيته عادي، لانه هلا كمان نفس الشيء بتلاقي بالمولات في اسعار غالية هي يعني التوب بالاسعار، بس بنفس الوقت كمان التوب بالنوعية. هلا يا ريت اختي ام سامي تعملي فيديو عن المدارس.
هلا بالنسبة للمدارس هون، المدارس الإجباري كمان بتفرق من ولاية لولاية. هلا ميلبرون المدرسة إجباري بتكون من العمر ال6 سنوات لل 17 سنة، هون عندهم إجباري. بتبلش من ال5 سنين روضة، بعدين بفوتوا على الأول تاني وهيك. يعني مدارسهم كتير حلوة مريحة، يعني هيك حكولي عنها. أنا لسه أولادي هلأ يومين وإن شاء الله مدارسهم بتبلش. مدارسهم يعني منهاجها هي الرياضيات علوم هيك شغلات، ما بفتلها أبدا شغلات دينية. وبالدوام طبعا بيكون من 9 الصبح ل3:30 المساء. في مدارس إسلامية كتير، يعني بحب إنه ما يحطون بالحكومي، في مدارس إسلامية كتير بتقدروا تحطوهم، ما لها غالية كتير المدارس الإسلامية. يعني أنا سمعت إنه بأمريكا $12,000 على السنة، لا هون $2,500 ومدارس ممتازة يعني. وبالنسبة كمان أنا أولادي هلأ ما بفوتوهم دغري. أي ولد جاي على أستراليا ما بفوت دغري على مدرسة عادية، ما بيقبلوه، لأنه حيلاقي صعوبة بين الطلاب وبالنسبة للتعليم وبالنسبة للغة. فأول شي بحطوهم مدرسة لغة 6 أشهر معنا، يعني بعد ما يخلصوا تعليم لغة بفوتون على المدرسة يلي من عمرهن. يعني أنا بنتي رابع بتفوت رابع، خامس بتفوت خامس، وهيك يعني. ماما هاي فراشة عم تكشف حالها على فكرة. ومثل ما شفتوا هلأ جاوبتكن على أغلب أسئلتكن اللي سألتوني إياها، وبنفس الوقت نزلت لكم كمان بالفيديو كيف الجوامع هون وكيف الصلاة وكيف يعني عنا حرية الدين وحرية الأديان، وبيحترموا كتير أديان كتير، يعني كل الأديان بيحترموها، وفي حرية يعني بصراحة بكل شي. وهلا الفيديو لليوم خلاص، وإذا عجبكم لا تنسوا تعملوا لي لايك، ولا تنسوني من دعواتكم الحلوة، وإن شاء الله بتضلوا بخير وسلام.